بسم الله في تحضير الوصفة مع ذكر المقادير في نفس الوقت. فكناخد اناء وكنهرس فيه 2 حبات ديال البيض، ثم غادي نضيف عليهم نصف كاس عنبة من السكر سنيدة السكر حبيبات ما يعادل 65 غرام، ثم ملعقة صغيرة مملوءة جيدا من بشر الليمون الحامض او الحامضة محكوكة، كيس واحد من سكر بنكهة الفانيليا، وقبصة ديال الملح ضرورية كيف دائما باش كنعادلو بها الذوق. كنبدا نخدم هاد المكونات مزيان على هاد الشكل هذا حتى السكر يبدا يذوب وينسجم مع البيض. كنخدم المكونات مزيان، وفي هاد المرحله كنضيف نصف كاس عنبه من الزيت النباتيه ما يعادل 80 مليلتر. نعاود هكا نخدم شي شويه حتى يدخل الزيت. ثم هنا غادي نحتاج علبه من الياغورت بنكهه الفانيليا، الوزن ديالها 110 غرام. وبنفس هاد العلبة ديال الياغورت الفارغة غادي نعمرها بالحليب. غادي ناخد القياس ديالها من الحليب. كنخدم كل شيء مزيان هكا حتى يندمجوا جميع المكونات داخل الخليط. ثم في الاخير غادي نبدا هنا نضيف السميده. عندي السميده الرقيقه او السميده اللي كتكون خاصه بالحرشه او البسبوسه. عندي هنا 250 غرام ما يعادل 2 كيسان بعبار كأس العنبة يكونوا عامرين. كنضيفها بالتدريج وكنخلط حتى كنكمل الكميه ديال السميد اللي عندي كامله. ثم بعد ما خلطت مزيان هنا غادي نضيف ملعقه كبيره من الدقيق الفورس الدقيق الابيض ما يعادل حوالي 40 غرام. كنضيف كيس واحد من خميره الحلويات البيكنج باودر فيه 8 غرامات، وكنخلط مزيان هاد المكونات. بعد ما خلطت كل شيء مزيان، اخر حاجه في الاخير غادي نضيف هنا حوالي ملعقه كبيره من عصير الحامض. ملعقه كبيره فقط، ما كنكتروش الحامض بزاف. ونعاود نخلط كل شيء مزيان، وها هو الخليط ديالي جاهز. كنخليه على جنب وكناخد هنا القوالب كندهنهم بالزبده مزيان وكنرشهم بالدقيق. كنتخلص من داك الزائد ديال الدقيق اللي في القوالب وكنهزهم وكنديرهم في صينيه كتدخل للفرن. كنعاود نخلط الخليط ديالي مزيان لان السميده كتبدا هكا تشرب الخليط وكيبدا يتقال. ثم كناخد ملعقه وكنبدا نعمر في القوالب. كنوضع كل قالب فيه ملعقتان كبيرتان من الخليط. ندوز هنا نوجد معكم السيرو اللي يكون بنكهه الحامض. فغادي نحتاج فيه 2 كيسان ديال العنبه ديال الماء، كاس واحد ديال السكر سنيده السكر حبيبات، وعندي هنا حامضه مقسومه وسط النصف. غادي ناخذ عصير النصف ديالها ودائره من النصف الثاني. كناخذ كاسرونه كنفرغ فيها 2 كيسان ديال الماء، كاس ديال السكر. كناخذ النصف الاول ديال الليمونه او الحامضه نعصرو، والنصف الثاني كناخذ منه دائره فقط بعد ما كنتخلص من داك الغرس اللي كيكون فيها باش ما يطلقش لينا المروره ديالو. كناخذ ملعقه هكا ونحرك هذاك السكر حتى يذوب، وغادي ناخذو نوضعو فوق النار، نار متوسطه، نخليه حتى يبدا يغلي. بعد ما يبدا يغلي نحسبوا له مده 15 حتى ل 20 دقيقه يغلي مزيان. عاد كنطفيو عليه النار وها هو جاهز. خليته انا مده 20 دقيقه حتى هكا تعسل غلا مزيان. مباشره بعد ما كنخرج البسبوسه من الفرن وهي مازال سخونه، السيرو راه بارد والبسبوسه سخونه. كنبدا نسقي فيها بهذا السيرو هذا.
وصافي غادي نخلي البسبوسه ديالي مده 10 دقائق حتى تشرب لي هاد السيرو. عاد غادي ندوز نزينها ونقدمها ونشوفوها في الشكل النهائي. هنا بعد ما خليتها انا فقط حوالي 5 دقائق شربت ليا شويه السيرو، بديت كنزين فيها، كنقلبها على الجهه الثانيه وكندهن ليها الوجه بالمربى، وكنزينها من الجوانب بالقليل من كاوكاو كونكاسي اولا مهرمش، وكنوضع في الوسط قطعه من الحامض. وهذا هو التزيين ديالها، تزيين سهل وبسيط وسريع. وهذا هو الشكل النهائي ديال البسبوسه اللي وجدنا نهار اليوم، بسبوسه بنكهه الحامض. كيجيو من اروع ما يكون، كيجيو لذاذين بزاف، هشاش كيدوبوا في الفم. جربوهم اكيد غادي ينالوا اعجابكم. فقط تبعوا الطريقه والمكونات واحترموا الخطوات وغادي تحصلوا على النتيجه اكثر من رائعه. الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله، مع السلامه.